ما تقوليش لحد عن احلامك وطموحاتك. ما تقعديش تحكي لكل الناس انت بتحلمي بايه ونفسك تحققي ايه وايه اللي بتعمليه في حياتك دلوقتي عشان تحققي ده. الناس الوحيدين اللي يعرفوا هم الناس اللي بيساعدوكي انك تحققي ده، وبرضه دول ما يعرفوش كل حاجه، ومش كل حاجه يتحكى لهم، يعرفوا بنسب معين. يعني مثلا ماما وبابا اكيد هيعرفوا كل حاجه عنك عشان يعرفوا دراستك، يعرفوا ان انت بتتدربي حاجات معينه، عايزه تاخدي انترنشيب في حتت معينه. كل ده لازم يعرفوا، كل صغيره وكبيره، عن الحاجات اللي انت بتعمليها في حياتك. your best friend ديت بتعرف حاجات اللي انت بتحكيها لها، فمش لازم تحكي لها كل حاجه، تقدري تحكي لها الحاجات اللي بتعملها لك ستريس، الحاجات الكويسه، مش كل فكره صغيره وكبيره في دماغك. صحابك العاديين بيبقوا عارفين ان انت بتدرسي حاجه معينه، او بتاخدي انترنشيب في حاجه معينه، او بتشتغلي في حته معينه، ده طبيعي. الناس اللي انت بتحكي لهم يبقوا عارفين كويس جدا ان هم ما يروحوش يحكوا حياتك لناس تانيين. ما تتكلميش عن الحاجه قبل ما تتحقق، وحتى لما تتحقق ما تحكيش كل حاجه. مش كل الناس اللي بيقعدوا يسمعوا لك بيبقوا بيسمعوكي وبيتمنوا لك الخير. لو هتحتاجي نصيحه، اختاري الاشخاص اللي تاخدي منهم النصيحه كويس جدا. مش كل الناس اللي بينصحوا بيبقوا قصدهم خير. ناس تحت مسمى النصيحه بيحاولوا يقللوا ثقتك من نفسك ويصعبوا لك الموضوع، او يخلوه too complicated عشان انت برضو تفقدي الامل شويه. لما تطلبي النصيحه او المساعده في حاجه، تتكلمي عن الحاجه دي بس، ما تتكلميش عن كل حاجه. دايما خلي الموتيفيشن يجي من جواكي، ما تستنيش موتيفيشن وابروفل من الناس اللي حواليكي.